بنك الدم في الخرطوم قبلة المتبرعين والمحتاجين. ضغط يتعرض له هذا البنك وغيره من البنوك في العاصمة، خاصة وأنها المزود الأول لكل أنحاء البلاد، ويحول دون تلبية المطلوب وتغطية العجز في أحايين كثيرة. ولأن الحاجة أم الاختراع، هذا ما دفع بمجموعة من الشباب السودانيين إلى إطلاق مبادرة بنك الدم الإلكتروني. فعدد المحتاجين لعمليات نقل الدم، خاصة أصحاب الفصائل النادرة، في ارتفاع، ويبدو أن الحل يبدأ من الإنترنت. الرسمي بتاعنا فيه سلايد شو اللي هو 3 سلايدات كده. الفكرة تتلخص في إنشاء بنك الدم الإلكتروني من أجل تسهيل عملية التبرع على المتبرعين والمرضى. ويقول الأمين جعفر أحد أصحاب الفكرة إن قلة المتبرعين دفع إلى التفكير في قاعدة بيانات للمتبرعين وللحالات المحتاجة على موقع إلكتروني وصفحة على موقع التواصل الاجتماعي. عملنا موقع في الانترنت بيوفر قاعدة بيانات بالمتبرعين الموجودين حسب مكانهم الموجودين فيه، وحسب زمن التواصل المناسب معهم من غير ازعاج لهم، وحسب فصائل الدم المطابقة لهم، أو إذا عايزين فصلهم فصائل غير مطابقة يقدروا يفتشوا في حوالينهم زول مطابق يودوه للمريض. الموقع فيه قاعدة بيانات ثانية بالحالات المحتاجة. بيجي المريض بيدخل الموقع في القسم بتاع الحالات، بيسجل الحالة بتاعته، المريض في مستشفى، عدد الزجاجات المحتاجة، فصيلة الدم شنو، ورقم المرافق له. الرسالة تمشي تلقائيا لكل المطابقين. والفكره بتاعت بنك الدم الالكتروني يعني شايف عنده اقتراح جميل جدا، او فكره انه يربط بنوك الدم لما يكون في حوجه في مستشفى طرفي عن طريق بنك الدم الالكتروني، بيشوف اقرب ناس للمستشفى، بيطرح عليهم الحاله، اقرب متبرعين بيتحركوا على المستشفى. دي بتوفر حاجتين، انه بننقذ المريض في اسرع وقت، وبنوفر الدم في اسرع وقت. ويستهدف مشروع بنك الدم الإلكتروني 500 متبرع يتم إدخال بياناتهم، مما يسهل الوصول إليهم. تشجيع ثقافة التبرع الطوعي بالدم والاستفادة من المواقع الإسفيرية ساهم ويساهم في إنقاذ أرواح الكثيرين، وتبقى فكرة إنشاء بنك الدم الإلكتروني نبيلة وتستحق الدعم والمؤازرة. طارق التجاني، سكاي نيوز عربية، الخرطوم.